المنتدى المدني للتغيير أحد الهياكل المدنية المنبثقة عن الحراك الشعبي الجزائري. هنا يعد عبد الرحمن ورفاقه أنفسهم لإحياء الذكرى الثانية للحراك. الحراك مطالب أنه يضخ ديناميكيات وينظم صفوفه ويتهيكل في فضاءات وفي أحزاب وفي نقابات وفي جمعيات، ويقتحم المنافسة السياسية، يقتحم المنافسة الانتخابية، ما يخليش الفراغ، ما يخليش الرداءة هي تسيطر على المشهد السياسي. من شارع الشهيدة البطلة حسب بن بوعلي نحو ساحة الشهداء وساحة أودان، آمال متجددة بمزيد من الإصلاح وطي صفحة الماضي. ما زلنا أوفياء المطالب تاعنا، وإن شاء الله يعني التغيير للصالح العام والدولة الجزائرية الجديدة يعني اللي تكلمنا عليها واللي وعدونا بها إن شاء الله. وتجدد العهد في شوارع العاصمة الجزائرية التي اخترقت سكونها هتافات الحراك الذي غيبته كورونا، لكن لم تتغيب في مطالبه لغة التغيير الجذري ولكن السلمي الهادئ. الرسالة تاعي الشعب هذا يتوحد يتواسى كاع باش نجيبوه ان شاء الله كيما خرجنا فرنسا. انا بابا فرنسا قطعت له راسه باش ندير الاستقلال باش نقعد هنا حرة. الشعب راهو خرج، سيت اون ريفوليسيون. هكذا الثورة صرات ربع عباد موضوع القرة في الجزائر. الشعب الجزائري باش ما يتخلاش على الثورة تاعو السلمية هذه وما يخطفوهاش هذه الخطرة من يدنا. في الذكرى الثانية يتوج الحراك الشعبي الجزائري مسيرته بتحقيق مطالب الإصلاح السياسي الشامل، ولعل أبرزها حل البرلمان، ومعه فتحت أبواب المشاركة السياسية على مصراعيها لينتقل الحراك من الشارع إلى أروقة المجالس التمثيلية. سفيان مراكش، العاصمة الجزائرية، الميادين.